إلكتريك يغندي إلكتريك بجحات نادارو سمعنا بجحات نعاقات كن إلكتريك مسأكن نعنا دم بزح مسأنا يكونن تاكب أو تاك ليه مسيك كينسك حموسة ميتن سبعان حموسة تسعة سبعان تسعة سنتيمتر تراي واو يكونن هذا غلطة ثلاثة أربعة حموسة شديش جزان دي خدمة برات كمازل حموسة بل أنا سلام يا قني أنا حتى أمبلتك تمود هذا الكلام هنديا موداتا سبعان تسعة سنتيمتر تراي كألوه بو أنا عينك عطولك سمع النسكي مو 7 سنتيمتر رايك تكفل انت خوينكس ورحمه ملاعتا افتا غزاخ شمعات واف دي خنا برارخ تبرير نسي كيدي نايت واف شمعان كسام لدالول كبير اوصن انا كو افرج المو كنترا يزتكم اتن 180 كما برس زلو عدا غيركو سدي من فرادت غيركي نسلاتكي اتمعري تمر بلاد نبرك ليشخه انجرا زي بلع زربات سمع بلا فرج حصابيت موغوغو دش مدجا بكا يزانا باري خنا بحاول بإلكتريكن نسخي أبزا بليزيا سانتي ما يتخفلين يا خطفل كمي كتخفل سمعنا اسكي حيلي إلكتريك كله بقاز عندي تخفيفه موغوغ إلكتريك فريج فيرو تلفزيون تيب انت يعزبر هيتر ويلتر جلاستر بلاستر اناستر نابلكا زو كله دا أبس مراخم يقرنا خنكولو أبس سيداون ياس مراز يكون عباطع أب حرقي قواب تقن صباتي بلا تقول دي أبكل تيهن كي يكون سيترسمي أنا نسلا قربيت راح سمع متنبر إذا قلت زي ولا حد تسمي الكتنة ما تفكيا أبو ليك أبتحر وراح لي فعلتنا أنت صبرها ناي قربيت برهنا أبقى زي ترعين بسلام أطب بسلام وط بسال كتسلماتك ولا أنا لكم عبرخو يحبش ولا صبر ولا هم يبل ولا صلح يبل بل نسقي خب أنصار عشحات كتلف دادي كميل اللبان حرقي قوري جزاخ إلكتريك كمان شوخ برهان كترخبر يصدو قاعد لا جندا علي فدور فاير الناس كلها قارس أنت ورا خنديك كنت كنت أتراجع شا إلكتريك زي قبل كندي حاسم يمتص يملس يمتص يحل يمتص قاشا ويني أتكون تعتري اللي سويتش اللي نقيسو خورد كديب خورد السقيخة تلف دادية بل عفاني اللي كامر أنسي حركة ما يتركنا صبو عبزمت يزولو هو حيل مزي إلكتريك ورحة وخفلت تعرف هاي نخفلين عج حنففنا دي خنت بلا هاي نعت بلا لا شو نا إلكتريك نكفل أي نخلني نان خنت بلاد اللي خنت قرم أنا ما مفتح ده بكن كاكا بونفونكن كل تازين قط قطع بمعنتي هاي بلايتي ورحي ناقبركن سوقتكم تدقسا دقكم تدرة زود حنك ركعوا فسخ وكع ويركع وقع افترالكم أتازي نفرس دي نايسة وانت عبتك ما قصدنا عندي خسيرو صراحة عندي مغزي طيب سكت تدلم بلاليس أصلا أنت عودي ريكا له دفعت كعمق مني إيه بلا جردين ما قصدي وعمم قبل كذا ليه أنت خوين يلقى أنا قرب لي أتوقع ساعتك واخي مني بعد هتفلت ساعتها أخذ كام يجر كافل تام كم كان هو بعد هذا يوم شيء تعطيني ودينا هنا ولا سون ودي أتادسون ودينا هنا تسندت لك هذا الله الفكر إزي أكال خيكات ملو فرق حسابي ترى يتخفلن من يبغى أصلا فؤاد ترينا كنتيف خاطر عصون ولا كان عصون أنا بقى ودي نعم صلي أتودي نعم تسأل إزي أبغى أخي كم علقة ملو كل مرة يكون ذلك تعرف تسأل فتسأل بجرا ملا حطك من دليها ملا حطك من دليها إيه اللي تسأل حد قال نعم أسأل لك الخطوات مع هذا عليه بتسأل لك كم نعم هذا اللي لك وع تخلي هذا شو اللي عندك أبي فرق حساب فرق حسابي كم ذا فرق جوري غير كذا لها
فرق نفسها خسرت لك عند خوينا له أتعلم دائما يمتين عند دائما نقرأ نعوز عليك يرجع لك قطف كم يمسيت رايك تبلن البارا بيرا قمقم نابر بيري دي خنن عصوي لو من يوم من يوم سب حقي سمعني صباحكم رأي حانتي خميس بس كابريت تخمرأي سمعي روحس قام ما ترايك برل كان عاوز عليك مو تين لك كميلي خمسة خل خص بع زي كوني نعرف قال كبر هذا خلتمي تبكى كل تميزي هو تاقبر لك كل تميزي نات قال تنساك عتو نعوز عليك لك ريال قال له أتودي كاب كندي جزاو تعطيني أنا بخمس إذا لكم نسوم صباح خفتو جزاك أخو عطو نعت رايوز على ريال قال له سمعني دلايك أخبكى ترى باس كيركا تينتا زلوا قال كيركا جوفاني تمثل نقلت فجأة زبل كان يسا هو دلايك زبل كان بكى سكت كمان زبل كان نيخ بكى زبل بخاطر يجرب زبل كان خبك زبل كان بعد الغلط ترم مالك ألطف تينتا جيركا ترين باس زلوا إزلاز عصيو جوفاني تمثلني تاتي أزرق ما أنا أحرى إلى تكان هي سمع برحن شبتن أيتر إذا هرديتي أتصغر عم اعتقد ثلاثة عم مشتاق كارو كنت قلتها أتعب الناس أتسند هاي كبرنا ورد كران و ده جايزي لسه نسوني اللي عايز لنا أخو هي نصلي جايز كمان لهم توكل أنا يقاس أعطوا قلت في مكان ما بحق دي وتمحور بحق دي كده وتمحور وتمحور عبد الرحمن